الله معكم جميعا. معكم أبونا إيلي خنيصر. حبيت أني أتوجه بكلمة لأخوتنا بالدفاع المدني بالصليب الأحمر، حتى بكل اللي عم بيشتغلوا بهالطقس الحلو اليوم حتى يتحضروا لعاصفة ثلجية نحن واصلين عليها. وأعطيكم بس فكرة نحن لوين واصلين. منخفض جوي حاليا عم بيتمدد من المرتفع الأزوري بطريقه على إيطاليا، وعم بيعمل عاصفة ثلجية، وعم بيتمدد حاليا شمال ليبيا وشمال مصر. رح بيتمركز اعتبارا من نهار السبت على لبنان، على فلسطين، على الأردن، أكيد قبرص وجنوب تركيا. هذا المنخفض رح بيواجه كتلة قطبية كتير كبيرة عم تتعمق نحو سيناء، نحو شمال السعودية. الأمر يلي رح بيسبب انخفاض بدرجات.